السلام عليكم شباب، شو حياكم حيدر في جديد قناة جيمنج ابو كرار. طبعا شباب، الحلقة الثالثة من الجراني وزوجته وشبحه. طبعا نزلت الى الصفر، وهاي اعيد واكرر، والله جاي اتعب تعب، بس امنيتي اوصل 1000 مشترك، اكسر عين عناوي. طبعا شباب، دايما اليوم الاول طبعا دراسة، ضغوطات وامتحانات، فقوة جاي اصور لكم. فانتم ها المشاهدات كلها صفر، لا مشاهدات لا مشاهدات، اروح 6 ايام لا مشاهدات. كان وين هذيك قناتي 3 دقايق 10 مشاهدات؟ والله ايام. حضرتنا اليوتيوب 2024 3/21 لا ينفتح. قلت لهم طز بيكم، العفو شباب، ولو صارت بوجهكم بس العفو، لان سويت طعن ومحاولة تدريبية وزالة. شوف هذا لا الكعبة، لا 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 لا. شوفوا طبعا تتابعون ابو لا تقول له راح يجوني. والله يما يما لك. والله شباب، هاي أول مرة اكتشفها، أول مرة. طبعا راح حلقة ثالثة من ألعاب الرعب جراني، اكتشاف غرفة. لا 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 أبوك، لا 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 أمك، يا بنت النعالة. آخ آخ، لكم شنو هالغرفة شباب؟ حسس ارجع لها، ارجع لها، قبل ارجع لها، بس لا تطلع لي هاي الجنية بروح امك. لا ان شاء الله اعرض نفسي في اسكام بنهاية السنة ان شاء الله، اذا عدلين اسوي ديكور للغرفة ونطلع في اسكام وواجهنا، بس كنا داخلين 1000 مشترك. شنو؟ طيب اجتنا. لا تقول لي ما جتنا، لا مثل الريان بالمية تجينا. شكلنا شباب والله كل شي. طبعا شباب راح اعمل الجزء الثاني، هاي ما تفيد. لا يا الله طلع صوت هذا واخري. لا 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 ابوك، لا ابو جدك، واخري. لا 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 لا، ايه الحمد لله واشكر يا رب. طبعا شباب ايدي مفصول. إيه والله نزيت، والقرآن نزيت نزه. زوجها وهي ادري وين رايحين، والله العظيم والله العظيم. داي 3 اليوم الثالث شباب، والله اعلانات واتعب يا اخي. اشترك. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما قلت لكم نصف السنة، من هنا نصف السنة بالعطلة لازم انا داخل او عابر 50 مشترك. شوية بس خلص عليكم والله، استغفر الله. لا ايه هيجي سلاقين الحج. قرقونة شباب. شنو مبابي؟ شو هاي تمشي 160 شباب. مبابي خب مو مبابي. حتى مبابي ما سوى سوايتك. تمشي 100. انا قلت لكم فعل رادار هيكر. شو شفتيني؟ لا لا بيج. داي 4 اليوم الرابع، احنا ندري، شو ندري. لا تقول نوصل لليوم الخامس. طبعا شباب انا اذا اريد اختمها فلازم اكو بث ومشاهدات، فما اريد. يا اهو الشاشة بيها احمر وعرق. يما لا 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 بيج بنت الكلب، وين ما اروح. 100% ما راح اعبر سنة. شوف. اجتني مبابي، اجتني مبابي، اجتني. لا تقول لي راح تعرفني هنا. يما سمعت ضحكة معفنة، ما هيك معفنة. ام العفن، ام العفن وينك؟ طبعا حطت فخ. وينك هذا الفخ؟ وينك ام العفن؟ ام العفن وينك؟ لا شباب، شلون انا شفته؟ شلون تعلقت بيه؟ شلون انا والله شباب ما ادري، والله ما ادري شلون فتحته اصلا، ما اعرف شلون فتحته اصلا، ما اعرف شلون فتحه. الكلب انا ما اعرف افتحه، شلون فتحته ما ادري. خرب ابيك. نعم العفو. Day 5، اليوم الرابع، اخير يوم شباب. يعني اعلانات ما ادري ليش قامت تطلع بقراني. هاي اللعبة جاي يتركوها اذا هيك. يوم اخير يوم والدور 5 ايام ما اقدر انشر لان وين طبعا من 5 ايام دوام يعني وامتحانات شهرية. هو 21 يعني 15 يوم الصافي نداوم. طبعا شباب هنا وصلنا نهاية الحلقة، لا تنسون لايك والاشتراك و see you.